بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوات، كيف الحال؟ اليوم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد، جيتكم بريوات ديال الكاوكاو مذاق اللي ذاقهم غيحلف عليهم أنه لوز. شوفوا كيفاش تيجيو معلكين رائعين، وإن شاء الله تبعوا الفيديو حتى الآخر باش نعطيكم جميع الأسرار والنصائح باش ننجح معكم إن شاء الله هاد البريوات. ما تنسوناش من like و partage القناة من الأحباب والأصحاب، يعني فضلا منكم وليس أمرا، وجزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم وتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال. بسم الله على بركة الله. خديت هنا كيلو تاع الكاوكاو، انا ما كان عندي ما مقشرش، درت عليه الماء طيب قشرته، حيدت ليه ديك النباته اللي كتكون في الاعلى، حيدتها حيت هي كتعطي ديك المروره للكاوكاو. ودرت هنا حامضه مقطعه، كنحيدوا ليها الحامضه، ضروري ما نحيدوا ليها العظومه، لان شي العظومه ديال الحامض كيعطيو المروره في العصير في كلشي. واحد القفيله تاع روح ديال اللوز هنا حطيته غلا الغليه الاولى، غلا مزيان تقريبا شي 10 دقائق هكاك، صافي تنصفيه وكنعاود نرجعو عاوتاني للكميله ولا الكسرونه فاش سلقته، وكنخلي دوك القشور ديال الحامض تنخليهم اللي سلقت فيهم، كنخليهم ما ترميهمش، وكنعاود نرجع وكنعمر بالماء وكنرجع دوك القشور ديال الحامض، وكندير حامض لا كان عندي في الدار كندير عاوتاني حامض جديد، شتي انا رجعته ما رميتوش، كندير عاوتاني حامض جديد وكندير الماء وكنخليه يغلى عاوتاني تقريبا شي فوق 20 دقيقة. يعني حددت هنا غير جوج مرات الغليات، وكندير عاوتاني واحد القفيله ديال روح اللوز. الا كنتو باغي تغليو جوج مرات ديروا غير 10 دقائق في كل وحده، انا غليته غير جوج مرات صافي تنحطو يغلى مزيان وكنصفيو. هنا الشي راه كبيتو عليه الماء، عمرتو الماء حطيتو يغلى، يعني غير يبدا يغلى كنحسبو 20 دقيقة. هنا بعد ما غلى صافي كنحيد منه داك الحامض وكنخليه حتى كينشف. انا تقريبا في العشية خليته حتى الغد ليه، ضروري نخليه ينشف، ضروري ما ينشف معنا مزيان. هنا تنسرحو في شي طاوه هكا تكون كبيرة وكنخليه تينشف. الا كان الكاوكاو كتشرو مقشر من الاحسن، انا درت عندي غير الكاوكاو اللي بالقشره هو اللي كان عندي في المنزل. المهم هنايا انا شتو كيفاش راه تينشف تيتكسر، ولكن راه باقي رطب. هادي بنتي الصغيرة. هنايا قسمت الكاوكاو على جوج، عبرته مع القشور بحال قالت لي 900 غرام. درت تقريبا هنايا شي زلافه، شتو مع عامرة زلافه غير الزرقاء الصغيرة مع عامرة ديال السنيده. درت الاول طحنت، يعني الاول نص قليته، نص الكاوكاو قليته والنص طحنته بوحدو، والنص الاخر طحنته مع الزلافه اللي مع عامرة ديال السنيده. هنا ضفت جوج معالق ديال الزبدة، غنخلط كلشي، جوج معالق ديال الزبدة غير الزبدة ديال البواطه، والنكهه هذيك تاع اللوز اللي كتباع ب5 دراهم، وشوية ديال المسكه مدقوقه. شديت واحد 204 الحبات دقوا مع شوية ديال السنيده. صافي كنخلطو كلشي كندعكو. ممكن بغيتو تضيفوا القرفه ضيفوا، ولكن كيعجبكم المذاق ديال القرفه ضيفوا واحد شوية ديال القرفه. وكنبدا نضيف المزهر، تقريبا خدات ليا شي كاس وربع هكاك ديال المزهر اللي خدات ليا. وكندلكو بالكف ديال اليد، الكاوكاو كيدلك بالكف ديال اليد ماشي بالصباع. كملي غنبداو نديرو المزهر، كنبداو المزهر ماشي كنكبوه في دقه، راه كنديرو غير بشوية بشوية، وكندلكو بالكف ديال يدنا باش ما يخرجش لينا الزيت، لان الكاوكاو شتو راه مزيت هو على اللوز. كندلكو بالكف ديال اليد، كنبقاو ندلكو بالكف ديال اليد وكنرشو بالمزهر، كنرشو غير تدريجيا وبالعقل. كندلك بالكف ديال اليد وكنبقاو يعني نجربو، يعني الا لقينا باقا كتتفتت معنا كنضيفو المزهر. صافي الا تجمعت خاصها ما تكونش جارية وما تكونش يابسة، يعني دابا صافي هنا مزيان. كتعبروا ما بين الكويره ديروا ما بين 8 حتى 10، ما تفوتوش هذا الوزن. الا ما كانش عندكم الميزان ديروا كويرات صغيورين، ديروا كويرات صغيورين عينكم ميزانكم. هنا خديت كيلو ديال الورقه، يعني كيلو ديال الكاوكاو غادي يمشي معاه كيلو ديال الورقة نيشان غيجي معاه. كنعبرو هكا بالمسطره تقريبا 4 سنتيم، يعني كنديرو بالموس. من الاحسن بالسكين تيكون عملي احسن من النقص. صافي، وكنبدا نحط الاشرطة، يعني كنحطهم هكا وكنديرو كوارث. كيجي هاد الطريقة كتجي احسن بالزربه، كتسربي. واخا بنتي واخا. صافي، كنبداو نلويو، يعني كنبداو نديرو شي بحال كنبداو نزيكزاكي، كنديرو هكا ونعاودو هكا. يعني طريقه راه ساهله ديال الطي ديال البريوات. وهاد بحال ما هكا كيجيو محيطقين وكيجيو زوينين، حيت هادشي الحلوين تيكونوا خاصهم يكونوا صغار. هنايا بحال زيرت صافي هادي بزاف، وبحال الحشوه ما قاديتهاش في الجناب، علاش رجعت. واخا بنتي واخا معايا، كتكون معايا بنتي كتبرزطني. واخا عندك. شو كنديو الورقة، كنديو هذاك الجنب وكنرجعو عاوتاني الجنب الاخر. هنا كنقطعو داك الفائض، تنقطعو كنديرو شوية ديال الدقيق بالماء وكنبداو نلصقوه مزيان، كنلصقوهم وتنبقاو هكا حتى كنكملو كلشي، يعني غير الماء والدقيق بحال العجين، بحال الخليط اللي كنديرو في الحريره. وكنخليو ضروري من النجاح ديال البريوات انهم خاصهم ينشفوا على الاقل 4 سوايع. انا خليتهم ليلة كاملة، انا خدمتهم في العشية، خدمتهم هنا في الليل، خليتهم حتى الغد ليه عادة باش اني قليتهم. ضروري من نجاح البريوات ما كيتقلاوش هما في نهارهم، لانهم قدروا يتحلوا لكم. صافي، كنبقاو غاديين هكا حتى كنكملوا. يعني طريقه راه ساهله، وهاد البريوات صدقوني كيجيو رائعين. بالنسبة اللي بغى يبيعهم راه الثمن ديالهم ما بين 70 درهم 80 درهم، لان دابا راه كلشي المصاريف كلشي تزادت، لا اله الا الله وصافي. هنا كنديروا الزيت في المقله، شوية زيت يكون كثير، ما تنخليوش حتى كيسخون الزيت، لان سخن كنرميوها كتشنشط كاملة، يعني غير كتدفى شوية. وكنديروا البريوات شي وحدين غيتحلوا، لان الابنه ديالي قالت لي امي نعاونك، وهي سدات مع بالدقيق وما سداتهمش مزيان، وكاين ماشي مشكل. عقبت حيدت ليهم هذاك من درتهم في العسل، حيدت هذاك سميتو ماشي مشكل، بقى الشكل كما هو. تنعطيو هكا بنياتنا، معليش نعطيهم باش ما نقمعوهمش، نعطيهم حتى هما يزيدوا الكوزينة راه مزيان. وحتى حد ما زيد معلم من كرش الام ديالنا، راه كنا تنتعلموا كنا كنستافدوا. انسان حد هو في الدنيا هو تيتعلم سبحان الله، واللي فاتك بليلة فاتك بحيلة كما تيقولوا الناس. صافي، كنبقاو هكا يعني، والبوطه ما تكونش مجهده وما كتكونش ناقصه، كتكون العافية يعني في الوسط. كنبداو نقليو. كنبداو نحركو فيهم هكايا بالمعلقه، ماشي غير كننزلوهم في المقله تنبداو نقلبو فيهم، نخليهم تيشدو ريوسهم، عاد كنبداو نقلبو فيهم. هما راه ساهلين في القلي ماشي صعاب. هاد الزيت هادي ما تضيعوهاش، ملي تكملوا منها صفيوها في شي صفايه وخبزوا بها المسمن، راه كتجي رائعة، حتى حاجة ما تضيع. دابا يا لا اله الا الله، راه شو كيفاش الغلا كيفاش داير، الله يحسن العوان زعما، لا اله الا الله، شي بزاف كثروا علينا الحمد لله. صافي، كنبداو ملي تحمرات صافي كنحيدو، ماشي تحمر حتى تولي يعني غير كيبان لكم داك اللون تبدل اللون، ما بقاش ابيض ولا صفر. صافي كنرميوها في العسل. العسل عاوتاني خاصها تبات، لان البريوات من النجاح خاصها تبات قبل ما تقلى، وتبات في العسل باش كتشرب مزيان وكتجي معلكه. ما يمكنش هي ماشي بحال الشباكيه غير كنرميوها وكنهزوها، لا هي خاصها ترمى في العسل وتبقى في العسل ليلة كاملة، بحال قريتوها في الصباح حتى الليل تبغيو تنعسوا عاد باش تقطروها من العسل. صافي، هنايا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. هنا بعد ما قليناهم وكملناهم شو كيفاش يجي، وكيجيو رائعين معلكين. شو كيفاش يجي، والله اللي ذاقهم ما يقول انه لوز هو غير كاوكاو. يعني ما تنسوناش ال like وال partage القناة مع الاحباب. بارك الله فيكم والله يجازيكم بخير. واخا شوية تاخرت، رانا درتهم قبل رمضان شوية بنهار. هنا فين كتاب. والسلام عليكم ورحمة الله.